السلام عليكم خواتاتي. اليوم غادي نكملوا لا دوزيام بارتي ديال لوديت كونطابل اي فينانسي. كنا هضرنا في الفيديو الاول في لا بروميير بارتي، هضرنا على لوديت كونطابل اي فينانسي، لي ديفينيسيون، لي زوبجيكتيف، لي ريسك، وهضرنا عاوتاني على سيغتان انفورماسيون سور لوديت كونطابل اي فينانسي او ماروك، على لو كوميسار او كونت، فوقاش كنحتاجوه، فوقاش كندويو على ان كوميسار او كونت اكسيتيرا. الوغ اليوم غادي نكملو، غادي نخدمو جوست لا بارتي ديال لي نورم. عندنا 3 تيب دو نورم غادي نخدمو عليهم اليوم، باش غادي بقى لنا غير لا ديرنيير بارتي اللي هي لا تروازيام بارتي، غادي نهضرو على لا بروسيدور ولا لا بروسيسوس ديال l'audit comptable et financier. L'audit comptable et financier peuvent être classés en 3 grandes catégories. يعني كاين 3 ديال لي كاتيجوري. لي نورم ريلاتيف او كومبورتمون بروفيسيونيل، هادو لي مع لا بيرسون ولا لو كوميسار او كونت ولا ليكسبير كونطابل. لي نورم دو ترافاي لي بلو ترافاي ديال لو كوميسار او كونت. et les normes de rapport, les normes liées au rapport rédigé par le commissaire au compte. يعني هنا في هذه الحاله عندنا 3. كنهضروا على الكومبورتمون بروفيسيونيل ديال اللي خصهم يكونوا، هذوك لي نورم اللي خصهم يكونوا في ان اكسبير في لا بيرسون، ou les normes de travail كيفاش كيدوز هذاك لو ترافاي ديالو، خص certaines normes il faut le respecter. و les normes de rapport هما لي نورم اللي خصنا نحترموهم ونديرهم في لو رابور ديالنا en tant que commissaire au compte. خصني انا كنهضر زعما على راسي en tant que commissaire au compte. الوغ في هاد لي نورم في هاد لي نورم عندنا بزاف، يعني لي نورم ريلاتيف او كومبورتمون بروفيسيونيل فيها حتى هي لي نورم ديالها، وكل وحده فيها لي نورم ديالها، غادي نخدمهم كل وحده ان بار ان. Pour les normes relatives au comportement professionnel, il y en a 5. La compétence, l'indépendance, la qualité du travail, le secret professionnel, acceptation et maintien des missions. La compétence. Pour exercer les fonctions d'auditeur, la loi 1589 a défini les qualifications requises. Le premier article dit que l'expert comptable est seul l'habilité. يعني l'expert comptable هو اللي عنده القابلية أنه exercer 3 travaux ou 3 types de travaux. Attester la régularité et la sincérité des bilans et des comptes de résultats et des états comptables et financiers. هو اللي كيعطينا واحد لانفورماسيون sur la régularité, la sincérité et l'image fidèle. هادشي اللي قلنا هو l'objectif ديال هاد la mission d'audit comptable et financier. Délivrer toute autre attestation donnant une opinion sur un ou plusieurs comptes des entreprises ou des organismes. يعني كيديليفري لنا حتى لي زاتيستاسيون، كيعطينا دي زاتيستاسيون sur une opinion على لي كونت ديال واحد certaine entreprise ولا certaine organisation. Et à la fin exercer la mission du commissaire au compte. يعني حتى في هذه الحاله راه كيexercer، يعني عنده لابيليتي انه يexercer لنا كوميسار او كونت، لا ميسيون دو كوميسار او كونت. وقلنا فوقاش كيexercer هاد لا ميسيون هادي، سوف اذا كان قلنا واحد لا بيرسون اللي هو ديبلومي اكسترن اي انسكري في لوردر دي زيكسبير كونطابل. اللي كان انسكري كيزاول لنا هاد المهنه هادي ولا هاد لا ميسيون ديال لو كوميسار او كونت. La loi, les règlements et la déontologie font une obligation sur à l'auditeur d'être et de paraître indépendant. Il doit non seulement conserver une attitude d'esprit indépendante lui permettant d'effectuer sa mission avec intégrité et objectivité, mais aussi être libre de tout lien réel qui pourrait être interprété comme constituant une entrave à cette intégrité et objectivité. الوغ هنا في الحاله ديال لانديبوندونس كنهضروا على لوديتور، خصو يكون كيتحلى في لا ميسيون ديالو، خصها تكون عنده لانتيغريتي والاوبجيكتيفيتي. يعني ملي كنمشيو حنايا كنقولوا لوبجيكتيفيتي ولا لانتيغريتي، ما كنمشيوش نجوجيو لي زوم ولا هادي، ولكن كنجوجيو لي كونط بالنسبه لهاد لا ميسيون دوديت كونطابل اي فينانسي. اما بالنسبه لوديت انترن كنجوجيو لاكتيفيتي، يعني كنشوفوا لاكتيفيتي ديالنا واش حنا هاد لاطاش سو في كوم يلفو، واش عندنا ان ديسفونكسيونمون ولا عندنا دي فرود. هنايا كنشوفوا هنا لي كونط، يعني باش نكون عندنا لانتيغريتي والاوبجيكتيفيتي ما كنشوفوش واش هذاك الكونطابل ولا داك لا بيرسون اللي في هذيك لا فونكسيون واش كان عنده شي سوابق ولا كناخذوها بعين الاعتبار، مي كنخدموا اوبجيكتيف ماشي سوبجيكتيف. وهنا في هذه الحاله ديال لانديبوندونس كيقول لك هذاك ليكسبير كونطابل ولا لو كوميسار او كونط راه ميم نوميناسيون، كيقول لك خصو يكون انديبوندون على لونتربريز، ما عندوش علاقه حتى واحد في لا سوسيتي، وما عنده حتى شي غولاسيون افيك لا سوسيتي لوي ميم. يعني حتى لا سوسيتي ما عندوش علاقه بها كاع،
يعني ما كيعرفش لو ديريكتور، ما كيعرفش لي بيرسون اللي خدامين تما باش كيصوب لا ميسيون كوم il faut. يعني كتكون عنده l'intégrité ou l'objectivité. Pour la qualité du travail, l'auditeur exerce ses fonctions avec conscience professionnelle et avec la diligence permettant à ses travaux d'atteindre un degré de qualité suffisant, compatible avec son éthique et ses responsabilités. ديما ملي كنهضروا على لا كاليتي دو طرافاي يعني راه لوديتور سوا انترن سوا ان اكسبير كونطابل، يعني سيتادير ان اوديتور اكسترن خصو يكون كيخدم افيك كونسيونس بروفيسيونيل، يعني كيعرف كيخدم بواحد الحس بروفيسيونيل، يعني ما كيخدمش غير هكاك، يا افيك ديليجونس ولا انتيليجونس. يعني هذاك لو طرافاي ديالو راه لوديتور ما عندوش ان طرافاي عادي، يعني عنده واحد طرافاي افيك كونسيونس و افيك ديليجونس و انتيليجونس باش كي اتاندر واحد لو دوغري دو كاليتي دو طرافاي سوفيزون، يعني باش كيعطينا واحد لو طرافاي اللي هو مزيان دو بون كاليتي اكسيتيرا افيك سون ايتيك اي سي ريسبونسابيلتي. خصو يكون كيتحلى بالايتيك، ليتيك سيتادير الاخلاقيه، يعني ما كيدخلش شي حاجه بحاجه ولا هادي، يعني باش تكون اوديتور واعر ولا شي اوديتور مزيان خصك يكون عندك ليسبري ديتيك، خصك تكون عندك ليتيك الاخلاقيه اي ريسبونسابيلتي، تكون كتحمل المسؤوليات. يعني ماشي يمكن انك تكون غير اوديتور عادي كوم اي اكتيفيتي ولا اي طرافاي. لا لوديتور عنده ليتيك وعنده لي ريسبونسابيلتي و كي ريسبكتي لي رègles et les lois etc. Professionnel. هاد لو secret professionnel, l'auditeur est astreint au secret professionnel pour les faits, actes et renseignements dont il a pu avoir connaissance en raison de ses fonctions. Il s'assure également que ses collaborateurs sont conscients des règles concernant le secret professionnel et les respectent. Alors, ديما في لو سكري بروفيسيونيل اي ميتي عندها سكري بروفيسيونيل، مي لوديت عندها واحد لو سكري بروفيسيونيل اللي خصو يكون اكثر الا كنا كنديروا واحد لا ميسيون دوديت كونطابل فينونسي. يعني ما خصناش اون طونك اكسبير كونطابل لا كوميسير او كونت، سا ديبون د لا ميسيون اللي عندي، خصني ما نخرجش حتى انفورماسيون. واخا نكون جالس مع انامي ما نقدرش نعاود نقول له فوالا راه مشيت لا سوسيتي هادي وكنت كنكونترولي ولقيت لي كونت كدا وفيهم الناس اللي كدير دي فرود والناس كتشفر وديك الشركه وهذيك الشركه، ولا كتعاود لشي واحد اللي هو كونكورون. مهم ما خصكش تعاود لاي حتى شي واحد. هاد لو سكري بروفيسيونيل كاين في بليزيور ميتيي، ماشي غير لي ميتي دوديت اكسيتيرا، لا في بليزيور ميتيي خصو يكون عندنا ان سكري بروفيسيونيل. يعني ممكن نعاود حتى شي واحد لاكتيفيتي ديالي ولا لا ميسيون اللي كندير ما خصنيش نعاود حتى شي حاجه. ما نقولش ان هذيك الشركه عندها واحد لو شيفر دافير، هذيك الشركه كيفاش كتربح كيفاش كدير، نو. يعني كنمشي كيبقى داكشي سكري بيني وبين لا سوسيتي، يعني ما كنخرجوش. acceptation et maintien des missions. À l'acceptation et maintien des missions, toute mission proposée à l'auditeur fait l'objet avant acceptation du mandat d'une appréciation de sa part de la possibilité d'effectuer cette mission. يعني اول حاجه يعني كيجي واحد لو كليون كيبروبوزي لينا لا ميسيون، وحنا ماشي كنجيو كنقولوا اوكي صافي غادي ناخذوا هاد لا ميسيون هادي وغادي نديروها لك، نو. كتكون لاكسبتاسيون. هاد لاكسبتاسيون هي اللي غادي نشوفوا في البروسيسوس باش اننا نديرو ميسيون دوديت، كنشوفوا كيفاش كنأكسبتاو هاد لا بيرسون شنو كنديرو. في هاد الحاله ما كنأكسبتوش اي واحد، يعني ما كنأكسبتوش اي ميسيون، سا ديبون. باغ اكزومبل الا كنت انا كا بي ام جي باغ اكزومبل وكابيني دوديت وعندي واحد لا ميسيون، جا عندي واحد لو كليون اللي هو اون بنك وعندي ليكيب تيب ديالي، جامي د لافي اننا خدمنا على واحد لا بنك، يعني ما درناش واحد لا ميسيون دوديت بور اون بنك. الوغ في هاد الحاله نقدر ما ناكسبتاش حيت اوكين ايدي، جامي ما عندناش لي مويان اننا جامي تيستينا هادشي هذا. الوغ في هاد الحاله ما كناكسبتوش، او لا شي اورغانيزم اخر كو سوا بوبليك ولا بريفي جامي دوزنا، الوغ صعيب اننا ناكسبتوه. Par la suite, l'auditeur examine en autre périodiquement pour chacun de ses mandats si les événements remettent en cause le maintien de sa mission. يعني وكنشوفوا واش حنا اوني كابابل باش نمانتونيو هاد لا ميسيون هادي، نعطيوها واحد لا فالور، يعني نكونوا اوني كابابل دو فير سا ميسيون، يعني وعندنا ليكيب تيب كابابل ان نديرو هاد لا ميسيون كوم il faut، ماشي غير كنأكسبتيو صافي. يعني حتى الا اكسبتيت خصو يكون لو مانتيان دو ميسيون، يعني عندي الناس لي بلو كابابل باش اننا نغياليزي هاد لا ميسيون هادي اللي انا فيها. بالنسبه للدوزيام تيب دي نورم اللي هما لي نورم دو travail، فيها la définition de la stratégie de révision et plan de mission, évaluation du contrôle interne, obtention des éléments probants, délégation et supervision, tenue des dossiers.
de travail, utilisation des travaux des auditeurs internes, utilisation des travaux de l'expert comptable, coordination des travaux entre les auditeurs, application des normes de travail aux petites entreprises. Alors pour la première, de la stratégie de révision et plan de mission. L'auditeur doit avoir une connaissance globale de l'entreprise, lui permettant d'orienter sa mission et d'appréhender les domaines et les systèmes significatifs. C'est-à-dire هنا في هذه الحالة خصنا قبل ما نديفيني واحد لا استراتيجية ولا لو بلان دو ميسيون خصنا ناخدو واحد لا كونيسونس غلوبال سور لونتربريز. هاد لونتربريز فوقاش تأسات، شحال لو شيفر دافير، كي داير لا ستركتور ديالها، واش هي اس ا سال اكسيتيرا، يعني كاع هادشي هذا كنعرفو باش عاد كنبروغرامي لا ميسيون، كندير ان بلان. ما يمكنش اننا نمشي ناوديتي واحد لونتربريز اللي هي صغيره بارابول وحده كبيره، كل وحده كتحتاج واحد لا استراتيجي اي واحد لو بلان دو ميسيون. La programmation initiale des contrôles et la planification ultérieure de la mission qui conduisent à déterminer la nature et l'étendue des contrôles. كنعرفوا la nature ديال الكونترول اللي يكون عندنا وليتوندو زعما المده ولا لا لارجور ديال هذا لو كونترول هذا، واش غادي يحتاج واحد لو كونترول اللي فورسي وهادي ولا واحد لو كونترول اللي بسيط او ايغار او سو دو سينيفيكاسيون. هادشي كامل هاد لا ناتور ليتوندو دو كونترول كيتبازا على لو سو دو سينيفيكاسيون. ديما ملي كنلقى واحد لو ريسك، واحد لو سو كنقولوا حنا داير واحد لو سو، مثلا نقولوا حنا 1% دو شيفر دافير، الا كانت انفيريور ما كنمشيوش في هاد البيست، كانت سوبيريور كنعرفوا بانه لو ريسك غادي يكون تري زيلفي، يعني عندنا لو سو سينيفيكاتيف هاد لو سو هذا، الوغ كنمشيو في هاد القضيه هذه. Organiser l'exécution de la mission afin d'atteindre l'objectif de certification de la façon la plus rationnelle possible avec le maximum d'efficacité et en respectant les délais prescrits. ملي كنورغانيزي واحد ليكزيكسيون ديال لا ميسيون باش انا نوصلوا واحد لوبجيكتيف اللي هو كنسيرتيفيو هذوك لي كونط اكسيتيرا افيك، خصو يكون عندنا واحد لو ماكسيموم ديفيكاسيتي ديفيكسيونس اي دو بيرفورمانس، يعني خصو تكون عندنا واحد لا بيرفورمانس في لو طرافاي ديالنا في هذاك لو ديلي، كنريسبكتيو داك لو ديلي اللي حقاش حنا مصوبينو معاه. مثلا قلت لها هاد لا ميسيون تاخذ لي ان موا، راه ان موا غادي نهضروا عليها في ابري في لي بروسيس كنتفاهموا على لو بري اللي غادي نقولوا اللي كاين في المغرب، يعني بشحال الساعه كتقام كنتفاهموا وغادي نشوفوا كيفاش كنحدوا داك لو بري وكيفاش كنحدوا ما بين هادشي. تنشوفوا واحد الكالكول كنديروه بسيط باش كنعرفوا، وهنا في هذه الحاله كنريسبكتيو لي ديلي بريسكري، يعني ماشي كنديباسيش لو طون اللي ديجا حنا متفاهمين عليه، يعني ولا قل منه. يعني مثلا قلنا تفاهمنا على ان موا اي دمي ولا ان موا ولا 20 جور، خصني نساليهم. Alors, du contrôle interne, à partir des orientations données par le programme général de travail au plan de mission, l'auditeur effectue une étude et une évaluation des systèmes qu'il a jugés significatifs en vue d'identifier d'une part les contrôles internes sur lesquels il souhaite s'appuyer et d'autre part les risques d'erreur dans le traitement des données afin d'en déduire un programme de contrôle des comptes adaptés. في هذه الحالة ديما يعني اي تيب دوديت، يعني سواء لوديت انترن ولا لوديت اكسترن اللي كنهضروا عليه هو الاكسبير كونطابل، اول حاجه كيدير هو كيشوف لنا كي ايفاليو لو كونترول انترن. الا كان لو كونترول انترن تري فورسي ولا لو كونترول انترن سو في كوم يلفو، يعني الفو يعني الناس اللي في هذيك لاطاش كي ريسبكتاو لي ريغل لي نورم اكسيتيرا، الوغ ما كنحتاجوش واحد لا ميسيون اللي كتاخذ لنا الوقت وكنمشيو كنقلبوا في لو كونترول انترن. اما الا كان عندنا لو كونترول انترن تري فابل، يعني لو ريسك كيكون تري زيلفي، يعني ديما لو كونترول انترن لي لو ريسك. كان عندنا لو كونترول انترن تري زيلفي كيكون عندنا لو ريسك تري فابل، ولا كان عندنا لو كونترول انترن فابل كيكون عندنا لو ريسك تري زيلفي. وفي هذه الحاله الا كان لو ريسك تري زيلفي سافا امباكتي لي زيتا دي كونت ديالنا ديال لا سوسيتي. Des éléments probants, l'auditeur obtient tout au long de sa mission des éléments probants suffisants et appropriés pour fonder l'assurance raisonnable, lui permettant de délivrer sa certification. À cette, il dispose de diverses techniques de contrôle, notamment des contrôles sur pièce, observation physique, la confirmation directe, examen analytique. هنا في هذه الحالة l'obtention des éléments probants هنا كنشوفوا كنستعملوا دي certains outils ولا certaines techniques de contrôle باش كنشوفوا واش هاد لونتربريز ولا هاد بوندون هاد لا ميسيون هذا كنشوفوا هادوك لي زيليمون بروبونط
اللي يقدروا يامباكتاونا داك لي زيتا ديالنا، وباش ما يضيعوناش هذيك لا سيرتيفيكاسيون ديالنا ولا لاسيغونس سوغ هذوك لي زيتا فينونسي ديالنا ولا لي زيتا كونطابل. الوغ في هاد الحاله كنحتاجو هاد دي تكنيك هادو كوم لي كونترول سور بياس، يعني كنكونترولي في لي بياس يعني في الاوراق. اوبسيرفاسيون فيزيك يعني كنديبلاصا كنشوف الا كان عندنا ان ماتيريال ولا اون فواتور مثلا كيقولك راه كاينه في لو بيلون، كنمشي نشوفها واش كاينه ريالمون في الكراج ولا في لا سوسيتي. لا كونفيرماسيون ديريكت كنمشي عند لو ديريكتور كنسولو كنقول له ولا شي فونكسيونير كنقول له واش كاينه هذه ولا لا، يعني ديريكت. وليكزامان اناليتيك نيسيسيت سيغتان هاد لا تكنيك هادي نيسيسيت بوكو ديفور باش كناناليزي لا سيتوياسيون اللي عندنا. Et supervision. Fait la délégation et supervision, l'opinion constitue un engagement personnel de l'auditeur. Cependant, l'audit est généralement un travail d'équipe et l'auditeur peut se faire assister ou représenter par les collaborateurs ou des auditeurs indépendants. قلنا غادي من بعد نهضروا على ليكيب تيب ديال لوديت. ابار هذيك ليكيب تيب بعض المرات كنحتاجو دي زيكسبير في واحد لو دومين. مثلا الا كنا كنهضروا في الجيني سيفيل انا كنكون اون طونكو كوميسار او كونت ولا اكسبير كونطابل ولا اللي كيتسمى عاوتاني اوديتور اكسترن، ما كتكونش عندي درايه بداك الشيء. الوغ شنو كنجيب ان اكسبير اللي هو كيكون سوا ان انجينيور او اون جيني سيفيل ولا هذا، او لا كنحتاج دي زوديتور انديبوندون، دي زوديتور اللي كيكون مثلا واحد لوديتور اللي درنا واحد لا ميسيون مثلا لوديت ديال السيستم انفورماتيك. داك لو سيستم انفورماتيك انا ما عنديش دي كونيسونس مثلا انا مثلا كنعرف ندير لا فيسكاليتي، كنعرف ندير كونترول ديال لي زاكتيف، كنعرف ندير اي حاجه صوف ما كنعرفش في لو سيستم دانفورماتيك. يعني كيكونوا دي انجينيور او ميم طون دي زوديتور، يعني كيعرفوا واش هاد لو سيستم الي فرودي، واش كاين ديسفونكسيونمون، يعني هما اللي كيعطيونا اون انفورماسيون. الا كنت كندير واحد لا ميسيون دوديت ولقيت هذا في طريقي كنعيط ان اكسبير في لو دومين. يعني هنا كنقولوا لا ديليغاسيون سوبرفيزيون، هذه كتسمى لا ديليغاسيون لا سوبرفيزيون، كيكون انا هو لو سوبيريور عليه، يعني انا هو اللي انا كنتشاور معاه، ولكن انا اللي كنصوب لو رابور ديالي ماشي هو، لحقاش هو كيكون انا معيط له مدخلو في لا ميسيون ديالي. Dossiers de travail. Les dossiers de travail sont tenus afin de documenter les contrôles effectués et détailler les conclusions de l'auditeur. هاد لو دوسي دو ترافاي كنحتاج واحد لو دوسي كيكون فيه لا دوكيومونطاسيون ديال لي كونترول افيكتوي، كندير فيه هاد لو دوسي دو ترافاي اي دوكيومون كونتروليتو ولا اي بابي مثلا ولا شي دي زيتا فينونسي كونتروليتها، باش كنخرج بلي كونكلوزيون في التالي كنقول فوالا واش انا نسيرتيفي واش ما نسيرتيفيش. هادو انيسيسيت واحد لو دوسي ما كنخدمش غير هكاك، اولا لو دوسي كنقسمو كندير هاد لو دوسي كونسيرنو هاد الحاجه وهاد لو دوسي كونسيرنو هاد الحاجه، وكيكون فيه دي دوكيومون كونترولي. شنو كونتروليت ما يمكنش انا نكونترولي لونتربريز دون سا غلوباليتي، ولكن هذيك لا تاش ولا ديك لا فونكسيون اللي كنكونتروليها ولا هذوك لي زيتا فينونسي اي كونطابل كنقول لها فوالا هادو هما اللي كونتروليت وها شنو travaux des auditeurs internes c'est normal. يعني كنحتاجوا لي طرافو ديال لي زوديتور انترن لي رابور ديالهم باش كنتباز عليهم باش كنخدم. يعني كنشوف شنو دار هذاك لوديتور انترن في لا سوسيتي، راه دار حتى هو دي ميسيون او نيفو انترن، وكنشوف انا على باز داك الشيء كناتيغي دي انفورماسيون دي كونكلوزيون، كناتيغي دي زيدي، كناتيغي بزاف د الحوايج ولا دي بيست دو ريشيرش اكسيتيرا pour déterminer si dans quelles conditions il peut prendre en considération les travaux réalisés par les auditeurs internes. L'auditeur apprécie la fonction d'audit interne dans l'entreprise, qui apprécie avec la fonction, s'assure par les contrôles appropriés de l'adéquation de leurs travaux et de leurs conclusions avec les objectifs de la mission. Et qui chauffe le contrôle approprié ou adéquat avec leurs travaux et leurs conclusions avec les objectifs de sa mission. كنشوف واش لي داكشي اللي مصوبينه في لي رابور ديالهم واش لي ديال il conserve une documentation suffisante de leurs travaux. وكنحتاج كنحتاج يعني اللي كنت كندير ميسيون دوديت كونطابل فينونسي كنحتاج لو ماكسيموم دو دوكيومونطاسيون باش كنشوف هذوك يعني باش كنشوف هذيك لا ميسيون ديالي واش سا مارش با. يعني ديما خصني دي زيدي دي زانفورماسيون ماشي دي زيدا ولكن دي زانفورماسيون نيسيسير باش انني نصوب لا ميسيون ديالي كوم يلفو. des travaux de l'expert comptable. L'auditeur prend contact, même chose. يعني خصو كيرجع prend contact avec l'expert comptable. يعني كنرجعوا ليكسبير كونطابل اللي داج في هاد لا سوسيتي كنسولو على لو ديرني طرافو افيكتوي اللي دار هذاك لو طرافو ديالو التالي اللي دارو، كنقولوا زعما شنو درتي اش من ميسيون تقدر تصيفط لي لو رابور ديالك وهادي كناخذ واحد لانفورماسيون باش كنعرف انا لا ميسيون ديالي فين غادا.
وقلنا في لا تخوازيام بارتي في لا تخوازيام فيديو اللي غادي نخرجوا غادي نقولوا بانه تما فين غادي نصوبوا البروسيسوس ديال لا ميسيون دوديت كونطابل فينونس. غادي نشوفوا بانه باش بريز دو كونيسونس كنرجعوا ديما داك ليكسبير كونطابل كنقولوا له اللي كيتسمى كوميسار كونط كنقولوا له علاش ما بقيتيش مع ديك لا سوسيتي، علاش حيدوك وجاو لعندنا قالوا لنا حنا علاش، واش كاين شي بروبليم، واش ما كيخلصوش، واش كاين تما ديك لا سوسيتي سا فا با سا مارش با اكسيتيرا، وكناخذوا اون انفورماسيون. Et là, après, c'est dans quelle mesure ceux-ci peuvent servir des objectifs de sa mission et d'être pris en considération. Bien sûr, quand on a une information, que je vois l'objectif d'Yanna ou là. Des travaux entre les auditeurs. Les auditeurs, la coordination entre les travaux des auditeurs. Donc les auditeurs soit les DAZO ou les DABHنا غاديين باش كنديروا la coordination. لحقاش قلنا واحد ليكيب تيب اللي كيكون فيها واحد l'ensemble des auditeurs. كل واحد كيدير لا طاج ديالو، كنشوفوا في لا فان لي كونكلوزيون اللي خرجنا بها ديال كل واحد، في التالي كنجمعو كنخرجوا بواحد لا كونكلوزيون. هنا في هذه الحاله قالك لي زوديتور ايتون شاكان ريسبونسابل دو لوبينيون فورمولي سور لي زيتا دو سانتيز. كل واحد ريسبونسابل على لوبينيون ديال لي زيتا اللي خدم عليها سو كونسيرت افان دو بلانيفي اون كومان لا ميسيون. يعني بالتالي نخدموا هاد لا ميسيون كامله سانفورم ميتوليمون دو لور ترافو اي كونفرونت لور كونكلوزيون باش كيخرجوا بواحد لا كونكلوزيون اللي هي جينيرال نوتامون باغ لي اكزامان ريسيبروك دو لور دوسي دو ترافاي. كنشوفوا واحد ليكزامان ريسيبروك اللي متشابه في لي دوسي دو ترافاي ديالنا. L'application des normes de travail aux petites entreprises. Les objectifs de l'auditeur sont indépendants des caractéristiques des entreprises et notamment de leur taille. يعني هنا عندنا علاقه كنشوفوا واش هاد لي نورم قالك زعما هم ابليكابل لاي تيب دونتربريز كو سوا لا طاي ديالها كبيره ولا صغيره. غير هي كتختلف، يعني الا كانت كبيره كتختلف لنا في شي حوايج وكانت صغيره كتختلف لنا في شي حوايج. لي نورم اون كارactère général qui permet à l'auditeur d'atteindre ses objectifs quel que soit le contexte dans lequel il exerce sa mission. يعني هنا ما عندناش علاقه كيقول لك بهاد لي نورم خصنا نطبقوهم كيل كو سوا كانت هاد لونتربريز كبيره صغيره ولا. المهم عندنا لوبجيكتيف هو اتاندر داك لوبجيكتيف ديالنا و نغياليزيو لا ميسيون كوم il faut. Il s'applique donc les mêmes normes quel que soit la taille de l'entreprise. C'est vrai. يعني هاد لي نورم هادو كاملين دوينا عليهم كنديرو في اي سوسيتي سواء كانت بيتي موين اونتربريز سواء كانت لي غروند اونتربريز ولا لي هولدين ولا لي ملتي ناسيونال اكسيتيرا كيف ما كانت لا taille ديالها. Par contre elle s'adapte son approche, sa démarche et le choix de ces techniques pour tenir compte les particularités de la petite entreprise. C'est vrai. يعني في لا ديمارش ديالنا ولا لي زابروش ولا لي تكنيك ما كنديروش بحال الا كانت واحد لا سوسيتي اللي كبيره نيسيزيت بوكو دو طون. باغ اكزومبل بيتيت اي موين اونتربريز ما كتنسيزيتيش بزاف لحقاش كتكون عندها داك الشيء بسيط. اما الشركه اللي كانت كبيره كيكون عندها شي دافير كبير الوغ نيسيزيت بوكو دو طون. في هذه الحاله كيقول لك الاختلاف ما كاينش الا كانت لنا لا ميسيون ما عندناش اختلاف، يعني كنتبعوا ميم نورم كيل كو سوا لا طاي دو لونتربريز، ولكن كيختلفوا في لابروش ولا في لا ديرمارش ولا لو شوا ديال لي تكنيك. ما يمكنش كاينين سيغتان تكنيك يقدروا ما نحتاجوهمش. الوغ في هذه الحاله هنا فين كاين الاختلاف. Dernière norme de rapport s'appelait les normes de rapport. Dans le cadre de sa mission, l'auditeur est amené à établir en particulier un rapport d'audit qui contient notamment l'avis de l'auditeur, c'est les états de synthèse dont pour tout leur accepte significatif une image fidèle du patrimoine, de la situation financière et des résultats des opérations de la société. يعني فهاد le rapport هذا خصو يكون عندنا les informations sur les états de synthèse ou sur l'image fidèle ou le patrimoine de la société ou la situation financière. هادشي كامل خصو il contient هادشي هاد le rapport هذا. Un rapport de recommandation en vue d'amélioration du contrôle interne dans l'entité auditée en dehors de toute émission dans la gestion. Émixation dans la gestion. هنا في هاد الحالة ديما راه كنا الا شفتوا في لي زوطخ فيديو راه كنا كنهضروا على لوديت انترن كنقولوا بانه في التالي كيدير لنا هذاك الفخاب فوي دو ريفيلاسيون دو براتيك كنقولوا في التالي كدير دي ريكومونداسيون كيقول لك باش تاميليوري لو كونترول انترن اشنو خصك دير اشنو ما خصك دير ما تبقاش دير هكا ودير هكا لحقاش سوا كيكون عندنا ديسفونكسيونمون ولا فرود. حتى في هذه الحاله في لي رابور خصنا نديروا دي ريكومونداسيون pour que le contrôle interne soit amélioré. L'auditeur s'applique aux états de synthèse au titre de l'exercice concerné uniquement. C'est vrai. يعني هذاك لو رابور ما كنخدموش على لي زيتا سانتيز اللي دازو ولا اللي حنا ما خدمناش عليهم كنخدموا على هذوك اللي خدمنا عليهم au titre de l'exercice concerné uniquement. Toute autre
exercice antérieur non spécifié dans le rapport général n'est pas censé être concerné. يعني اي اكزرسيس مثلا كنا كنخدموا على لو بيلون ديال هذا العام ماشي هو ديال العام اللي داز، يعني الا كنا ندخل ديال العام اللي داز ما خصوش يكون في لو رابور وما عنده حتى شي حاجه على هذا لو رابور ديالنا، يعني ما خصوش كاع يدخل اصلا. L'auditeur fait état dans son rapport qu'il établit selon le modèle prévu par les normes de la profession de l'étendue de sa mission, que je vous l'étendais, des réserves éventuelles, les réserves, de son opinion sur les états de synthèse. Il annexe à son rapport général les états de synthèse élaborés par la société. هادو خصنا نشوفوهم في le rapport ديالنا. Le rapport, l'auditeur doit obligatoirement donner son avis sur l'image fidèle des états de synthèse. Il attestera si les états de synthèse donnent une image fidèle de la situation financière, du patrimoine, des résultats, des opérations, des flux de trésorerie de l'exercice. هادشي كامل خصو يكون عندنا في le rapport. يعني les états, l'avis sur l'image fidèle, les états de synthèse, la situation financière, les patrimoines ديالها واش فغي هادوك les patrimoines هما اللي دايرين في le bilan هما اللي existent déjà. هادشي كامل خصو يكون عندنا في لو رابور، يعني ce sont des alors merci d'abonnez-vous et de faire des commentaires pour améliorer cette chaîne et merci et à la prochaine vidéo sur les processus d'audit comptable et financier. غادي نهضروا على كيفاش كنبداو لا ميسيون d'audit comptable et financier، شنو كنحتاجوا la prise de connaissance etc., l'évaluation du contrôle interne, tous les processus on va le détailler par la suite et merci beaucoup.